زين، خلصت السؤال الاول، بعد شو نريد؟ الحكومة موفرت لنا ساونا بالقاعه. الف الحمد لله والشكر. لا، ومن الدور الثاني يجيبوا لنا شاحن. استاذ. نعم. فدوه، شغله ما السبلت. زين، مبرده. ماكو. زين، البنكه شويه. شنو تشوف انا فيله؟ استاذ، انا راعي طالب وشيش مال كباب، ما اريد. حلو وليدي، حلو. خلصت السؤال الثاني، زين. استاذ. نعم. احنا طلاب بكالوريا ما نعرفها، فدوه. شو تريد اسوي لك؟ ترى والله حالنا حال طفل خدج والله. المطلوب. هو ترى طالب فحمايه مال نرجيله، ما اريد ما اريد. حلو. خلصت السؤال الثاني. استاذ، هذا بعد لا تخلي يحل اي سؤال، اذا وصل السؤال الخامس ينزح كل شيء. علاوي، اللي صابونه وحدك. هذا خطيه، عباله حمام السوق مو قاعه. حلو حلو. درجات الحرارة يعطونا هو درجات الامتحان؟ لا، يعطونا اياها، نطلعها لنا سوا. يلا وليدي، جيب الدفاتر. خلصنا؟ اي. تفضل استاذ. استاذ، سؤال، انتم بالامتحانات طلعتوا شورتات، بالنتائج ايش راح تطلعون؟